جايبه لنا وصفات النهارده، واعتقد ان هي هديه برضو هديه لكل اللي هديه بيشوفونا. عظيمه لكل طيب اللي يلا قولي بيشوفونا. لنا كده هنبدا بايه اول حاجه؟ حاجه هنعمل بقى تقولوا عليها تبريمه سحريه، تقولوا عليها تفتيح، تقولوا عليها اي حاجه. ماشي، هنبتدي. دي وصفه للعيد وللعرايس الله. ولكل بنت. اول حاجه ده الصابون المغربي، ده طبعا بتاع جرين شوب، وبنعمله بزيت الزيتون والزيتون نفسه، وفيه عقر فاسي. بصي هو اصلا تقيل ازاي، ما فيهوش اي ريحه كيميكال خالص. وده اللي بقوله لاي واحده هتشتري مننا او من اي حد، اوعي تجيبي صابون مغربي تشمي ريحه الصودا الكاويه فيه. ما تحطوش على جلدك ده برضو مهم نهائي. ده هنحط كده معلقه. ماشي، هبتدي ادوبها بميه الورد. ده تونر الورد من جرين شوب. انا هحط كده عشان اسرع. هحط كده. هدوبه عشان كده التركيزات عندنا عاليه جدا. هبتدي ادوبه كده في الميه. اول ما هدوبه كده هحط معاه سكراب الليمون اللي هو فيتامين سي. ايوه. وبتاعنا طبعا دي قشور نباتيه ناعمه جدا جدا جدا. هبتدي احط منها هنا على الصابون معلقه التانيه. وهنزود. انا هعمل الوصفه كلها ونقلبها مره واحده عشان وقت الحلقه. ماشي. هنحط بقى الكوجيك اسيد، سر الكوريين في التفتيح وازاله البقع. هنحط منه من 10 ل 15 نقطه. وهنحط كمان زيت البرتقال اللي هو خام فيتامين سي. كده. ده بقى هنحط منه 5 نقط بالعدد. 1 2 3 4 5. ماشي. بالعدد. وبعد كده هنبتدي نقلب كل المكونات دي مع بعضها لحد ما تمتزج تماما. هنعمل ايه بقى؟ هندلج بعد ما عرض جسمي للبخار، هدلج بالمزيج ده جسمي. ماشي. ده بقى غسول كل الجسم والاماكن الحساسه، تفتيح، تقشير، تنعيم، تغذيه، ريحه حلوه. هايل. ماشي. فهنقلبه بس هنا كده. ومحتاج بس ايه عشان التكييف كمان. هو بصي تقيل. انت شايفه هو تقيل ازاي؟ طبعا. طبعا واضح جدا يعني. هنبتدي نقلب كده وما نعرضش حاجه للحراره. كله زي ما انت قلتي كله على البارد على طول عشان احافظ على المواد الفعاله الطبيعيه اللي موجوده معانا. بيكون قوامه تقيل بالشكل ده. ماشي. لما هستخدمه على جسمي مع البخار وجسمي مبلول، هيعمل رغوه ناعمه خفيفه مع حبيبات السكراب. هيفتح ويقشر معايا. هايل. بعد ما قشرنا طبعا لازم نرطب. هنرطب بقى. خلاص احنا حفظنا ان الترطيب ده حاجه اساسيه ومهمه جدا معانا. اول حاجه معانا زبده الشيا. نفتح كده. هناخد معلقه هنا من زبده الشيا بتاعتنا. احنا طبعا انا بعمل كميه صغيره عشان الحلقه. اي حد ممكن يعمل الوصفات دي كميه اكبر شويه، بس تكفيه يا دوب اسبوع لاسبوعين. مش اكتر من كده. وتحفظه في الثلاجه. ماشي. زيت الجليسرين بقى اللي بيشد الجلد، يخلي جلدك بيلمع. عارفه في ناس تلاقي جلدهم جسمهم مشدود وبيلمع. زيت الجليسرين هيعمل كده. هنحط اهو معلقه. بصي لازق ازاي. والكاروتين والريتينول الطبيعي اللي ملوش اضرار. زيت الجزر هنحط منه برده معلقه برده. ايوه. وبعد كده الكوجيك اسيد، سر الكوريين. خلاص انا حفظته. موجود في الطبيعه. ده مش يعني محتاجين تروحوا تجيبوا منتج بألوفات يا بنات. اهو دي مفاجاه الحلقه النهارده. وبعد كده هحط زيت السعد بقى عشان يقلل معايا نمو الشعر. فيخفف معايا كمان جلد الوز. والوصفه دي كمان لو ضفت لها بتاعه الغسول التبريمه دي، لو ضفت لها زيت سعد برده تساعد معايا على تقليل الشعر في الجسم. فاقدر اضيفها برده كاضافه ثانيه. احط برده هنا معلقه. وهنبتدي ندوبهم على البارد خالص بالشكل ده. هي كمان ناشفه. في الصيف طبعا دي بتبقى اويل. اكيد. اهي. وهنبتدي نرطب بيها يوميا. طب هي مش هتبقى مدهننه يا ندى؟ طب يلا نجرب معانا. احنا بناخد حاجه قد كده بالظبط. وبدوبها بالشكل ده. المهم اعمل مساج محترم. ممكن بس نقرب نوري ايدينا للكاميرا. ايوه. اهم حاجه اعمل مساج محترم. تحفه. مش عايزه اقول لك الجلد اتشرب على طول. لا واضح اصلا. واضح ان مفيش على الكاميرا كده بس. واضح ان مفيش اي دهنانه خالص. ماشي. ايدي بتلمع ناعمه. ومع الاستخدام بيفتح وبيشيل اي بقع. والوصفه الترطيب دي تنفع للجسم والاماكن الحساسه كمان. ده حلو.